الله. 10/3/2016، القصف على كفرنبودة بالمروحة. الله أكبر، خرق الهدنة في بلدة كفرنبودة 10/3/2016. قصف على بلدة كفرنبودة بالطيران المروحي.